هلاو يا حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ مشتاقين. اليوم الكريسماس، فامريكا كلها معزله، فاتفقنا انه نلتقي ويا العائلة ونحتفل بطريقتنا، بس قبلها لازم يعني ناخذ ويانا فد شيء يعني، ولازم مريم تسوي لمساتها القتاله. تشوف ايش نسوي. من عرف هذا ال dessert شو اسمه؟ شنو هذا؟ ريحه كيكة احمد الزامل الترند. احمد منو؟ لا بس كلش ريحتها طيبة، عباك ريحه قهوة بيها. بيها كاكاو وباوع، شفتوا هاي الطبقات هيجي بيها كيك وكريمه. وبعدين نستله وبعدين هاي choco puffs. انت النستله حياتي. ما شاء and سويت سلطة المعكرونة التركية. خشن مندي سلطة المعكرونة. اي والله شبيك، هاي هم هذا مصفي وياها، تصفي بيها شنو؟ لا هاي حدير بعد كاكاو. okay. so هاي معكرونة وخضروات وبيها حمسة مال معجون وثوم. عشان حياتي. ايش تعبين روحك انت حامل وتعبانه واكو على حيلك تشتغلين ليش؟ هم دا يسوون اكثر الاكل، انا هيك يعني اشياء بسيطة هم تعبت. اي والله يدارونا اليوم. تعبت. هاي حلوة. شلونك؟ شنو هالجمال؟ شنو الحلاوة؟ صلوات على محمد وآل محمد. هسه خلصت، بس راح احط شوية كاكاو هيك شوفوا. هاي اللمسات الفنية. الله. قبل ما نطلع. الله. هاي يويو. هلا. انت شلونك؟ اشتهى واشتهى والسوالف. ليش هيك شعرك ابو حبيبي؟ الا انا اسوي لك اياه، ليش هيك ما مسوي حبيبي؟ ليش؟ فلاو. مو بدنا نلتقي ويا العائلة تطلع حلو. hello يا جماعة، احنا هسه بالطريق حاليا، واكيد لازم اروح بحضني dessert. طول ما انا هسه قاعدة الرفسات مال ال baby هيك بطني صاعد نازل صاعد نازل، بس مستمتعة بيها حلوة. ملاك ويويو منطلقين. شلونك يا حلو؟ الحمد لله حبيبتي، شلونك؟ أني كل زينة. انت زينة انا زين. وصلنا. Hi. Thanks for coming up. Thank you for having us. هاي العزومة الخاطب، ريحة خاطب. Oh, family's here. Wow. شوف شو مسوين لنا، حلاوة شعرية، شوكليتية، ورق. هاي شنو؟ هاي مربى. What؟ مربى مال ليمون؟ مال قشر نارنج نسمي بعد. نارنج؟ هذا نارنج من حديقتكم لو؟ والله لقيناه بالشارع. أنا ما ميز النارنج عن البرتقال، ما أعرف. حلو المنظر، عجبني كتير. بعدين بعدين. إذا عندك وحدة fresh أريد أشمها. هذا الفتوش، هاي السلطة التركية باع أورندا تدير لنا إياها. هذا الحمص شغلي. شيء. اوه هذا حمص. شنو رايك ملاك؟ كلش حتاكلين سمك اليوم؟ تجربين تاكلين سمك؟ ما اعرف، ما احب السمك. أنا من وراي جهالي كلهم ما ماكلين سمك. ماما روينا الشي مال رند. هاي هدية رنود جابت ليها على عيد ميلادي. هاي شنو سويتوها؟ صدق اكو دولمة؟ عمو الدولمة شغل خالة لو شغل رند؟ شغل ام زيد. خالة أيوة. قالت ام زيد مو سالتها. أنا يعني ما أعرف شنو، بس بالحمل عندي المشتهات مال الدولمة تصير موضوع. يلا بالعافية. بس وأريدها أم زيد حموضة. نكهتها مختلفة الدولمة. ما مجربة أني مال. أنا أتذكر آخر مرة من جدتي سوت دولمة بلي. يا جماعة أنا لي هسه ما أقدر آكل سمك، وصلت لهالعمر وبعدني ما أقدر آكل سمك، يا ترى شنو السر ماما؟ ليش ما تقدر؟ ما عمو ما أدري، ما أعرف، ريح أضوج من ريحته. كنا من كنتي صغيرة رحنا إيه. رحنا المطعم مال السمك، ومريم شافت السمك خليه بالأحواض ودا يسبح يطلعوه يقصوه، من يومها انت فقدتي قلتي ما تاكلين سمك. ليش شفته يسبح بالاحواض؟ هو لين شفتيه ويقصوه قدامك فانت تاثرتي وقلتي بعد ما اكل سمك، بس فعلا. وطبعا هاي ناهيكم عن انك واقفت لي العظمة همين ببلعومي كم مرة. هاي مو وياي، اني وياي مال مطعم، هي اول حاله بحياتي. اول trauma. اول trauma. لا بس والله هسه انا كعن كبر احس مشكلتي بس بريحته. هو لازم تاكلين لان بيود ومفيد للصحة والجسم واليوم. وللحمل ولل baby. المايه كلش مهم. هسه هاي الخالة مسويتها شكلها مقسم، يعني ماكو هيك شهي، يعني شكلها يشهي، بس مع ذلك احس ما اقدر اتقبلها. اني عيني هنا. هاي راند مسويت لنا تمن جزر. انا كلش احب تمن الجزر. ماما انت كلش شتي تسوي طيب تمن الجزر، احبه ايه. اي لك عيني سمك سمك، صار لي يوم ماكل سمك، اشتاق للسمك. خوش سمك هذا. هذا شنو هذا؟ ما ادري ايش حاطين بيه، glazing هذا حاطين بيه شيء. ايش حاطين بيه؟ عراقي عراقي. Thank you. هلا slippers. هاي لونك المفضل. لوني المفضل ومالتي يعني استهلك، فهذا اجى بوقته. بس شوفي القياس حتى. مرة ما غير. هاي دشداشة، الله، قديفة. اوه كثير حبيت. يا الله. وحبيت هذا الدانتيل. ايه هاي والقديفة كلش حبيتها انه مو فشي ثخين. اي فهيك فكرت هاي بالمستشفى الشحاطة والدشداشة او بالبيت اول من ترجعين. ايه شنو؟ هاي هدايا ماما. هاي الماي صدقة. هذا جبته مال التصوير مال اول شهر. يجنن، look perfect للتصوير. هاي الوردة، الوردة مال الظهر، هاي من قدام وردة الظهر، وردة فوق. يخبل ماما هيجي. Hi everyone. So I'm Yusuf and I've took it. For the whole time I've been playing with Zane and Jude. Let me show you. Here's Zane. Hello. أني أحبك. And then there's Jude. أني أحبك Jude. Mwah. فتلبسيها هاي الفساتين. هلا هلا بيجامة. Hello, I'm new here. ايه. Oh نيلي. بعيون هيلة. يعني ما فد شهرين هذا او 3 اشهر هذا. Maya's coming soon. Oh my God. ويا شافوا. ماما بيتهم كيف يخوفوا. انا احب الابيض ويجن، اريد اختار ياهو العجل بين فتش ولا الباب. من شفت يابا بعد اكو هدايا. هاي الهدية من صديقة مرت اخويا. ياي blanket كلش حلوة. اوه قماط، حبيت هذا قماط. الله. أوه. That is so cute. هاي كلها رجعت لي ذكريات من سوقنا كله وردي الملابس. كشفتك ياسر كشف. مو خوش لقطة. بس هاي غير خضار. يعني شلون هاي؟ شلون؟ ما تنقص يعني. ما تنقص، فلازم اكلها كلها. تنقص لازم اخذك يعني، ماشي، مو بيدي الموضوع، مو بيدي، برجلي. Zane, say yo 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 yo. Yo yo. There's baby food. Hello. This is everyone vibing. There's Baba the best. Hello. Guys, I'm so excited for my sister Maya. She's coming soon. أني أحبك viewers so much. Don't forget to like and subscribe. Baby.